هيا هبطوا هبطوا، تشبكوا direct، غير تدخلوا تشبكوا. هيا عمر، هيا هيا الى الامام، الحق الحق مع ولادك الحق. وهاي ربي دوكا زيدوا منا منا، سما ماشي منا تهبطوا. هيا منا منا، ارواحوا. كل ما جبتهاش ما نعرف نقول. علاه مسكينه، علاه مسكينه. جيبيها، شديها، عطيها، شديها هي. يعرفوها يا جدك. هيا هيا نهبطوا، هيا وشنو؟ jamais jamais. روحي روحي يا المسوده، روحي ما تريبونديليش الهضره. شباب شباب، باه روح. ليتيسيا، دخول ليتيسيا الى البحر مع بابها مسيو عمر، وجاية بال ما جبناش هذيك la bouée نفخوها. شوفوا شوفوا شحال حطه، ها غير حنا وحدنا، ماهوش كاع معمر. عمر ديرني من القدام من القدام باش تنقدروا نشوفوهم. كيف ما كاش راح نرومبورسي دراهمي ونروح. لا الله الله والاجر على الله. شتو مليحه. لي خويا ديرني من القدام انا. قدام راهي كاع occupé، كاين la deuxième rangée. ما نقعدش في الصف الثاني، انا نقعد في الصف الاول. نعس ولادي، عندي خمسة بسلامتهم وباباهم. لا لا ما تنوضهمش. كاش parasol هذاك ديبلاسيه. ما تقدريش. تقدريش، fixé fixé. fixé، وكيفاه نعسهم؟ يا ما ربي. نشوفش انا دوك déjà كي نحي نواضر نحصل، وحق ربي غير نحصل. يا ربي نص متر بيناتهم، شوفي هاي. حق الدين محمد ما نشوف هذيك النص متر، ما نحكمهاش. ticket تديه؟ نديك عندي. خلاص قاعد عنده. باش فهم بلي خلصت. كان تقولوا لي ما خلصتيش. إيه، حكمنا deuxième place. رانا في الصف الثاني، ما حكموناش الصف الاول. إيه دولا او عمر نتكسل هنايا انا. شو ميكرو. روح روح عمر روح، هيا نتكسلوا ويا وهي ربي. أوه، حطه. هاي ما كاينش فيها هاي. والله. لا لا خليني منها، ما كاش ربي. وهي يا ربي، شوفوا كيفاش تعوم، شوفوا كيفاش تعوم. شوفي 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 واش يدير لها، شوفي مطلعتها باش تتزحلق هذيك. وهي يا ربي، شوفي شوفي كيش يطلع فيها. مش عم يعاون. مسكين هو خاف يدخل يغرق وقال لك ماشي هكاك التكنيك. ولي ولي هو ماشي هكاك التكنيك ولي. انا نتكسل. خليهم يعوموا، يعرفوا يعوموا. شوف وين راحت وراه يتعيط. شوف شوف ثاني نزيد نسكت. والله لا برتك، والله لا كسلتك. ولي ليتيسا دخلي عومي بنتي، دخلي دخلي ماما، ما ديريش عليها، ما دخلي عومي غير هنا، عومي غير دخلي ليتيسا الشاطره. هكذاك ليتيسا عيطي هكذاك هكذاك بردو هكذاك. ايوه نوض ولادك، نوض ولادك، انا ما قدرت لهمش. نوض هيا، خليهم خليهم مع عمر، كلشي مسرح، خليهم هيا. شوفوا كيفاش تعوم. والله غير تعوم. شوفوا باريس وميكايل. اهبط اهبط. لماذا؟ على راكم مستصغرين ال politique؟ ولا لا، افضل نعمه في العالم اللي هي ال politique، حق ربي. دروس الحياة نسميهم. كاين دروس تاع المدرسة، تروحي تحمي الكرسي وتقراي عن كيسموه عن ابن خلدون، هو مات ربي يرحمه. انا علاش راني نقرا عليه وعلاش كم ديروا لي امتحانات عليه؟ راني كملت الخدمة وقعدت خويا راني باغية نخدم. شوف انا راني قارية على ابن خلدون، ما تساعدكش ابن خلدون في خدمتي. انا قريت على التاريخ، قريت على غرناطة، ما تساعدكش غرناطة في خدمتك؟ مالا ما نخدمش. والله ال politique هو اللي علمك في هذه الدنيا، قسما بالله العظيم. انا كاع هذا الشيء اللي راه صاير في les réseaux هذا كاع دروس، كاع دروس لينا. الدرس اللي اكتشفته اليوم واللي اكدت عليه اليوم، يعيا ويذوب الثلج ويبان المرج. حبل الكذب قصير بزاف. البنات جاب لي ربي طيبتني الشمس اليوم، راني حاسه باللي جلدتي راهي تحرق. جاب لي ربي راني نبدل في الجلدة، زعما راني نبدل في الجلدة، ما شكيتش، مازال ما وصلت لهذاك ال niveau تاع نبدل الجلدة. قالت لك كارولي شفتي شقال عليك عادل مكسيك؟ واه قال لك عادل مكسيك لابسه قمجه، راه باغي يعريني كي اختها في les réseaux. قال لك كارولي نهار هي في شعره انا حسبتها كيمه، قلت لها حسبني كيمه نضل هي مع القحاب. دخل عمر خرج احمد. ما انت اللي حكيت على امك وحكيت على اختك في les réseaux. حنا مزية شوفوا الحمد لله يا ربي راه قصر لي طريق التحقيقات على حياته. حق ربي راه جابها لي من التالي، نقص عليا واحد النزله مع billet avion تاع 2000 اورو الوهران. واش نقول لكم؟ قال لك كارولين تلبس قمجه، باغي تعريني كيما اختك في les réseaux. شعرتها وريتها لها للناس باش نلهلها بالقحاب كي امك. ما انت قلت اما القحبه، انا غريان صغير ويدخلوا القحاب لما اش راك باغيني لها في واش راك باغيني لها مثلا؟ راك حاسبني كبرت في حجر القحاب كيما كبرت انت في حجر القحبه. هذاك امه وما رحمهاش، خرج قال لكم امه انا غريان صغير وما تدخل القحاب عليها، قالها لكم فمه، راهم كاينين les records. شراكي تقارعي من الانسان؟ قال لكم انا ما انا غريان صغير وما تدخل في القحاب. شاكي باغية تهضري عليه هذا؟ شاكي باغية تقولي له خانز؟ يماه تعيطي له يما، يما عيطي لها خالتي النهار الاول، ما تقولهاش ماما. امك اللي ولداتك، يما ولداتك شو كل ما هيش امك. Couchez pas bouger à ta place. من نهار الاول ديري هكا لحواجبك وقعدي معاهم غير بالقدر. لا لا اختي، علاه تقولي لها يما؟ يما هو يدير يعطيها، يدير واش بغا، يرقد في صدرها، يحشي روحو من تحت قندورتها. المهم تعيطي لها شي يما، يماك اللي ولداتك. قالت لك واش رايك كارولين في هذاك البنادم اللي ما قدرتيش تتخطاي ضربات تاع علاقة اللي كنتي مدايرتها؟ يعني كي تقول لي كارولين ماناش قادرة نتخطى، وخاطر ماكش قادرة تتخطاي بيل جيتس، ماكش قادرة تخطايه، ماكش قادرة تخطاي لا حامض العراوي مثقوب بال slip هذا ماكش قادرة تخطاي. كون جيتي دايه غير واحد مولا شركة ولا استثمارات ولا ولد وزير ولا ولد رئيس ولا تجيك عليك تقولي مش قادرة نتخطى، ولا بن حمادي ولا تجي عليك ماكش قادرة تخطاي. انا وراسك شا ماكيش قادرة تتخطاي chambre 12 متر على 12 متر في دار العائلة تخراي par facilité ماكش قادرة تخطايها. شا دار لك هذا الانسان باش ما قدرتيش تخطاي؟ علاش شاورما وكلها لك جاك منها الهرار هريتيها في نهارك، مش قادرة تخطاي. عقار دايرة لك في اسمك، الصياغة اللي جابها لك، الوطن اللي كتبهم لك، مش قادرة نتخطى. والله دراهمي الا ما كليتهم شكون اللي غادي ياكلوهم؟ غادي ياكلوهم بناتي اللي اختي مثلا يديروا حياتهم وياكلوا دراهمهم. راني طمعت لهم في رزقهم وما يطمعوا لي في رزقي. دراهمي الا ما كليتهمش وحرقتهم على روحي والكوزينه الا ما دخلتهاش، لما راني لمت في الدراهم، لما راني لمت في الدراهم لبناتي ورجاجيلهم ونساهم ولادهم، ولي والله نحرمها على روحي ياك ونوكل نسيبي. افهم ولا خبط راسك في الحيط. الماتش تاع النمسا والجزائر في زوج ماذا بينا ما نربحوش، حنا ماذا بينا ما نربحوش، والنمسا ماذا بيها ما تربحش الجزائر. علاش؟ باش ما نطيحوش في المركز الثاني، parce que اللي يطيح في المركز الثاني راح يواجه المنتخب الاسباني القوي. تسمى ماذا بينا في زوج نيفيتيو اسبانيا، نكلاسيو ال troisième، نطيحو يا في ال groupe تاع مصر، يا ال groupe تاع كندا، يا ال groupe تاع امريكان، خير من الاسبان. صح راك في coupe du monde و les équipes كاع ملاح، mais اسبانيا واعرة شوية، au moins تجيك équipe شوية ناقصه في ال niveau باش تقدر تزيد تافونسي في ال coupe du monde هادي. في زوج ماذا بينا ما نربحوش. تما يا خاوتي الماتش تاع الجزائر والنمسا انا تبان لي خلاص match nul، هي match nul، match nul وما يساعدش النمسا، parce que النمسا تكون في المركز الثاني كيف كيف، النمسا ماذا بها تخسر. دوك وشنو هو الحل؟ وشنو هو الحل؟ لعبوا في زوج la défense ولا مريحين وخلاص. هذه هي، لعبوا في زوج la défense، يروحوا ندوروا بالون في الوسط ونخرجوا match nul وخلاص، ما عندك ما دير. troisième place meilleure حاجة لينا خير من deuxième place. اسبانيا ما عندكش chance معاها باش تفهم.